السلام عليكم يا احلى بشر في الدنيا. النهارده لقاء جديد طبعا من اللي فات للنهارده مسافه قريبه. النهارده نتكلم عن فيديوهات الغموض، بلاي ليست جديده بفيديو جديد، باول فيديو في البلاي ليست بتاعت الغموض وهي خندق ماريانا. ايه بقى خندق ماريانا ده؟ طيب نعدل كده الزومت. بصوا يا جماعه، خندق ماريانا ده هو اعمق نقطه في الارض، عميق جدا. يعني ايه؟ هقول لك. انت عشان تنزل العمق ده لتحت محتاج 11 كيلو. يعني ايه بقى 11 كيلو؟ يعني ايه اهمية الرقم ده اصلا؟ بصوا يا جماعة، ايفرست تقريبا 9 كيلو. قمة جبل ايفرست، اعلى حاجة فوق سطح الارض هو ايفرست. ناس كتير طبعا طلعته، بس مش ناس كتير اللي نزلت العمق ده. طيب انت لو جبت جبل ايفرست ده وحطيته في الخندق، بالمناسبه الخندق على شكل في والايفرست على شكل اللي هو الثمانيه تحت كده اللي هي الان دي، تمام؟ فانت لو خدته كده وحطيته زي ما هو هيبقى فاضل 2 كيلو زياده، يعني الجبل كله هيبقى تحت الارض. حط بقى عليه 2 برج، 3 4 5 برج القاهره، هرمين 3، كله تحت الميه، مفيش حاجه هتفضل باينه. عشان بس تقدر تتخيل قد ايه العمق ده عميق جدا. طيب دلوقتي اكتشفوا العمق ده ازاي؟ طبعا العلماء كانوا فاكرين ان مفيش اي حياه تحت، كانوا فاكرين ان مفيش حد ينفع ينزل بسبب الضغط فوق الميه يجي 1000 مره، يعني الضغط اللي فوق الميه تحت 1000 مره ضعف فوق الميه، انت متخيل؟ فقال لك مفيش حياه تحت، مفيش اي مخلوق على وجه الارض ينفع يعيش تحت، مفيش اي بشري يقدر ينزل تحت. طبعا مع الوقت اكتشفنا عكس كده، لقينا فعلا في حياه، ولقينا فعلا ان في مخلوقات عجيبه وغريبه تكاد تكون من ملايين السنين، ومنهم ديناصورات مثلا، اشكال حياه جديده يعتقد انها فضائيه بالنسبه للاشكال اللي هتشوفوها دلوقتي حالا. وطبعا هو ده خندق ماريان هنتكلم عليه النهارده بطلاقه. خليك معانا. في بداية رحلة استكشافية للمحيطات والأعماق والكلام ده كله، كانت سفينة البحوث البريطانية HMS تشالنجر سنة 1872. البعثة دي استمرت 4 سنين بيكتشفوا في المحيط. وطبعا هم كانوا زمان 1872 يعني قديمة قوي، فكان بيستخدموا مقاييس ضعيفة شوية أو تكاد تكون لا تكنولوجية. كان بيمسكوا الحبال طويله جدا، طاقم السفينه ده كان بيمسك الحبال الطويله جدا ويعلموها بعلامات كده عشان يعرفوا العمق ده لحد هنا، العمق ده لحد هنا، ويفضلوا رابطينها بحته حديده ويسيبوها نازله لحد ما تقف. هو ده اللي كانوا بيعملوه عشان يقيسوا اعماق البحار. طبعا سفينه الشالنجر دي كانت بتمشي كل 112,000 كيلو وتقف تحط الحديده دي وتشوفها توصل لحد فين. فالمهم جت في منطقه كده في غرب المحيط الهادي وبدات تنزل الحبل. طاقم السفينه كله اتصدم. ليه؟ قال لك ان الحبل فضل ينزل على عكس كل المناطق لحد ما وصل ل 8000 متر. ايه ده؟ 8000 متر تحت الميه، محدش كان ممكن يتخيل ان ده عمق المحيط. وطبعا ده اذهل العلماء وملاهم بشويه اسئله حلوه كده. ايه بقى الاسئله؟ هل ده فعلا عمق المحيط ولا دي مجرد حفره موجوده في المحيط وخلاص؟ طيب على كده بقى في حياه هنا؟ في مخلوقات تانيه باشكال تانيه بفصائل تانيه بمكونات تانيه تقدر تستحمل المنظر ده او العمق ده؟ طب يا ترى تحت ده شكله ايه؟ عندهم برضه عايزين يعرفوا العلماء ازاي في ناس ممكن توصل لحد تحت قوي، او ايه اللي سبب عمق ده كله. وطبعا لقوا ان هم مش عارفين يجاوبوا على اي اسئله من دي بسبب طبعا التكنولوجيا الرديئه اللي كانت في وقتها، وقدروا يعملوا الكلام ده ويجاوبوا على كل سؤال طرحوه. بس بعدها ب75 سنة 1951 طلعت سفينة بحوث بريطانية تانية، بس المرة دي تفرق في ايه؟ المرة دي كانوا تكنولوجيا اعلى، تقدم، كانوا بيقيسوا بالسونار مش بالحبل زي تشالنجر، لا بيقيسوا بالسونار وشوية معدات تخليهم يقدروا يعرفوا الدنيا تحت عاملة ازاي. وقدروا بقى يعرفوا ايه؟ ان الخندق، ان المكان اللي هو وصلوا له ده 8000 دي ما كانتش النهايه، دي كانت بدايه، وان هو اصلا مش حفره، ده طلع خندق كبير جدا عملاق طوله
2550 كيلو، وعرضه كان 69 كيلو. انتوا متخيلين خندق يعني بالطول ده يشيل 90 ديناصور يشيل مليون، ده كبير جدا. وطبعا السفينة اتجهت غربا شوية، لقوا ان مش 8000، العمق بقى زيادة 3 كيلو كمان، بقى 11 كيلو، يعني 11,000 متر عمق الخندق، وده كان أعمق خندق على وجه الأرض كله. فبالتالي عايزين يعرفوا هل ده في حياة؟ هل ينفع حد ينزل يعيش في العمق ده والضغط ده؟ في شيء ممكن يستحمل أصلا؟ وطبعا الإجابات دي قدروا يجاوبوا عليها بس في الرحلة السوفيتية. والبعثة السوفيتية عرفت الناس كلها وعرفت البشرية أشكال جديدة من الأسماك ومن الحياة الموجودة في الخندق ده. لقيت أشكال غريبة جدا أول مرة يشوفها عقل بشري أو عين بشرية، وطبعا ده كان في وقتها. وساعتها كمان من كتر ما المخلوقات دي كانت غريبة سموها وحوش البحر، وأكدت على وجود أعداد مهولة من الحياة. يعني في كذا نوع من أنواع الأسماك أو أنواع الحياة اللافقارية والبرمائيات والكلام ده كله موجود تحت الأرض. وطبعا موجود بكتيريا كتير جدا بتطلع من فتحات موجودة تحت العمق خالص. الفتحات دي بتطلع نوع من أنواع البكتيريا اللي بيقدر المخلوقات دي تتغذى عليها وتحولها لبروتينات في جسمها. منهم نوع من أنواع الأسماك بيقدر يعمل ده. وكمان اعتقاد ان مفيش اي بني ادم يقدر ينزل تحت، بس طبعا في سنة 1960 قدروا يخالفوا الرأي ده، وفعلا اول بني ادم نزل. وطبعا قدر الانسان ده ينجح في البعثة دي عن طريق الغواصة اللي اسمها تريستي. مش بس كده، الغواصة دي مصممة انها تستحمل اكبر ضغط ممكن اي حد يستحمله او اي شيء يستحمله. الغواصة دي كانت تقدر تستحمله، وان هي نزلت لحد عمق 7000 وشوية. هل كملت ولا لأ؟ لسه مش عارفين. وطبعا كان على متن السفينة دي العالم السويسري جاكيز بيكارد، وكان ابوه بيساعده. يعني بيكارد نفسه كان بيساعده في الغواصة وفي بناء الغواصة وفي تزويدها بالمعدات اللازمة عشان تقدر تنزل وتتحمل العمق ده وتقدر تكمل وتسيبه عايش ما يموتش من العمق. وان الغواصة قدرت تنزل لحد 11 كيلو لحد عمق الخندق، واستقرت السفينة أخيرا بعد رحلة تقريبا تتراوح من 5 ساعات ل4 ساعات، وقدرت تستقر في القاع، واستقرت لمدة 20 دقيقة. وطبعا المدة دي قليلة جدا بالنسبة للباحثين والعلماء، بس من خلالها قدروا يعرفوا أشكال جديدة للحياة ومخلوقات وحاجات غريبة جدا موجودة في العمق ده، وحاجات محدش يتصور انها كانت ممكن تبقى موجودة في العمق ده. وطبعا جابت لنا أشكال جديدة جدا من الحياة الموجودة في الخندق ده. بس بعد الموضوع ده والبعثة دي بسنوات قدروا يجيبوا السجلات الخاصة بالعالم اللي نزل البعثة دي، وكان مكتوب فيها انه في خلال الرحلة كان مراقب الغواصة شيء ضخم على شكل اسطوانة دائرية، بيراقب الغواصة وبيلف حواليها، وبعد ملاحظته بالظبط بلحظات اختفى، ما بقاش موجود. ومبقاش عارفين ايه ده اصلا، ده حد من حياة تانية ولا ده حضارات تانية احنا مش عارفينها، ده ايه بالظبط محدش عارف. هو حيوان ضخم على شكل دائرة اسطوانية بيراقب السفينة، وبعدها اختفى. وطبعا في بعثة تانية سفينة امريكية برضو جلومر كانت ماشية بتطوف فوق الخندق، كانوا بيسجلوا اصوات المحيط بمسبار صوتي. اثناء ما هما بيسجلوا حصل الاتي. طبعا الصوت معروف، يعني اكيد سمعتوه. الصوت دلوقتي هيشتغل قدامكم حالا. هو ده الصوت اللي ظهر معاهم. مش بس كده، ما وقفتش على الصوت الغريب اللي ظهر من اعماق المحيط ده واللي هو في الخندق، لا، المسبار بدأ يتشد. في شيء مسك المسبار ده من تحت وفضل ماسكه بسنانه،
ويشد قصاد السفينه، والسفينه بتشد في المسمار عشان ما يفقدوش، كانوا تقريبا هيفقدوه، مع العلم ان هو مربوط في اسلاك فولاذيه، يعني صعب جدا انها تتقطع. مش بس كده، ده لما طلعوا المسمار بعد معافره 3 ساعات قصاد الكائن الحي او الكائن العملاق اللي تحت ده، لقوا ان في اسلاك متقطعه وفي اثار عض على المسمار. طبعا الناس اللي على السفينه طبعا كانوا خايفين جدا، الطاقم كله كان خايف بسبب ان في شيء عملاق، ما تعرف ديناصور ده ولا ايه، كان بيعض في المسمار ده، كان عايز يشده او كان عارف، ما تعرفش ايه اللي حصل. بس هم قالوا ان المسمار ده يا دوب كان بيرتطم في الجبال الموجوده في الخندق تحت، بس طبعا كل اللي على السفينه كانوا عارفين ان ده مش صحيح، لان كان باين عليه اثار العض. ما تعرف بقى ايه اللي مسك في المسمار ده؟ تمساح عملاق، قرش عملاق، ميجالودون، ما تعرف ده ايه بالظبط، بس اكتشاف اكبر من كده وهو فعلا ميجالودون. ليه؟ طبعا المواصفات اللي كانت ماسكه في المسمار واللي عملت كده في الاسلاك الفولاذيه، والضغط اللي كان بيشد قصاد الجهاز بتاع السفينه واللي بيشد الحمل بتاع السفينه، ده كله كان بينطبق المواصفات دي على ميجالودون. الميجالودون دي بقى سمكه طولها 22 متر، وزنها 45 طن، اكبر حيوان فتاك مفترس على وجه الارض معروف. وطبعا ده كان المفروض منقرض من 5 مليون سنه واكتر كمان، بس اتضح انه لسه موجود. ازاي؟ لقوا سن حجم كف بني ادم بالغ، يعني متخيلين سن بحجم كف سن واحده من سنانه. فالميجالودون ده شيء كبير جدا وحاجه غير طبيعيه، حاجه لو شفتها ممكن يحصل لك اي حاجه. ما تعرف بقى ده كان موجود بجد ولا ده كان حاصل ايه ولا هو اللي كان ماسك؟ هو لغايه دلوقتي في احتماليه وفرضيه كبيره جدا بتاكد انه موجود في الخندق لغايه دلوقتي، وهو كمان بالمناسبه الوحيد اللي يقدر يعيش، او مش الوحيد، هو نوع من انواع الاسماك اللي تقدر تعيش في الضغط ده وتتاقلم مع البيئه دي، بالذات بيئه الخندق، الضغط والبروده القاتله. وضيف طبعا على الكام بلوى اللي حصلت دي بتثبت ان لسه الميجالودون عايش. خد دي كمان، قال لك ان في سفينه يابانيه كانت برضو ماشيه بالقرب من الخندق وتكاد تكون في الخندق، بس فوق طبعا على سطح الارض، وبتنقل بضائع عادي ما بتعملش اي حاجه، واذ فجاه بالسفينه دي تاخد ضربه من الجنب تقلبها على جنبها التاني. متخيلين ان في شيء وصل بحجم سفينه ان يخبطها خبطه صغيره جدا يقلبها على جنبها، مع مراعاه ان الظروف البيئيه والمناخ والكلام ده كله كان هادئ، ما كانش فيه اي شيء بيدل عن ان في شيء يعمل كده غير الميجالودون. هو الشيء الوحيد اللي يقدر يعمل كده. سواء انت طبعا متاكد ان في حياه للحيوانات المنقرضه في الخندق ده او لا، بس ده ما ينكرش ان في اكتر من 325 نوع سمك وحياة أخرى إحنا ما نعرفش عنها حاجة موجودة في الخندق تحت. وطبعا خندق مليان ده جابوا منه كذا جزئية من الصخور عشان يحللوها، ولقوا إن عمر خندق مليان ده بيرجع لأكتر من 170 مليون سنة. يعني إيه؟ مفيش يعني. بس وبكده نبقى خلصنا معلومات خندق ماريان. بس عن نفسي كرأيي الشخصي، انا محتاج رأيك طبعا الشخصي، انا قادر اقول رأيي الشخصي. انا بقول ان اعتقد ان الميجالودون ده لسه عايش موجود تحت، هو ده اللي ممكن يعمل صوت زي ده، والصوت يستمر لاكتر من دقيقتين وبعد كده يختفي خالص، وانه يقدر يوقع سفينة بالمنظر ده، زائد السن بتاعته الموجودة اللي ما اتحللتش او ما بقتش زي الاثار العظام اللي بتبقى موجوده لاي كائن متحلل او منقرض. فبالتالي ده اعتقادي الشخصي. يا ترى ايه اعتقادك الشخصي؟ بكده نبقى خلصنا الحلقه النهارده. لو عجبتك طبعا لايك، لو انت بتشوفني جديد سبسكرايب ولايك وتفعل زر الجرس عشان يجيلك كل جديد. لو عايزنا نتكلم في حاجه تقدر تقول لنا، احنا هنتكلم فيها على طول في حلقه. اكتر كومنت بيجيب لايك هو اللي هنتكلم عليه. الى اللقاء في حلقه جديده مع برنامج الرغاي.